نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحكيم المبين العزيز الجليل الكريم الرقيب المجيب الباسط الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد العفو الوكيل القوي المتين الولي الامين المهدي المدير المعين الحي القيوم الواجد الماجد الصالح الصمد الصالح المقتدر المقدر الاول الاخر الظاهر الباطن الواجد المتعال التواب الرحيم الغفور الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والاكرام المسيط الجميع الغني الغني القهار النافع النور الهادي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله